بسم الله. نحن اليوم مع الحملة التحسيسية الخاصة بمراقبة جودة المنتوجات الغذائية في إطار الإعداد لشهر رمضان الأبرك، اللي كتقوم بها المصالح ديال الجماعة الترابية ديال الداخلة، بما في ذلك المكتب الصحي الجماعي والشرطة الإدارية والجبايات، من أجل تحسيس التجار والمهنيين ككل بصفة عامة بجودة المنتوجات المقدمة للساكنة، على أساس أن تلي هذه الحملة التحسيسية عمليات ديال المراقبة وزجر المخالفات، ثم برنامج للمواكبة والمتابعة خلال شهر رمضان الأبرك. شكرا. عبد الحميد يشو، الدكتور ديال المكتب الصحي البلدي ديال الداخله. كنقوموا حاليا بالاجراءات والاستعدادات الاولية لاستقبال شهر رمضان الابرك. الهدف ديالها هو حماية صحة المستهلك بخصوص المواد اللي كتباع وكتنتج وكتوجد في هذا الشهر المبارك، على اساس انه في هاد المرحلة هذه كيكثر الاقبال على المواد الغذائيه، وخصنا نتاكدوا انه ديك المواد الغذائية كتوصل للمستهلك بصفة جيده، يعني بلا خطر على صحته.